محدش هيقولك الكلام ده لما تيجي تفتحي سمول بزنس. محدش هيقولك ان انت حتى لو very passionate باللي انت بتعمليه ان بجد هيجيلك يوم وهتشكي اصلا ان انت بتحبي اللي انت بتعمليه، وكتير هتحسي ان طاقتك خلصت وان انت خلاص مش قادره تكملي. هتشكي في نفسك انت فعلا ماشيه صح ولا كل اللي انت بتعمليه ده اصلا غلط. وحتى لما تنجحي ساعات ممكن ما تبقيش راضيه باللي انت وصلتي له. الايام اللي مش هتبيعي فيها هتحسي ان انت خلاص كده انت عمرك ما هتبيعي تاني. ولو قررتي تاخدي بريك هتحسي بالذنب ان انت سايبه الشغل وقاعده بتريحي. هتشوفي ناس تانية عندهم بيزنس ناجحين وشغالين ومش بيبطلوا، بس عمرك ما هتعرفي ان هم كمان بيجيلهم ايام وبيحسوا نفس الاحساس ده. كل ده انا بحس بيه وبحس بيه كتير قوي. بس بجد لما حد فيكم بيعمل لايك او كومنت او شير هو ده اللي بيفرق. كلنا محتاجين سبورت في حياتنا عشان نكمل. دي رسالة ليكي، لأي حاجة انت بتعمليها في حياتك انت مش لوحدك.